الفرق بين كتابة قصة لفيلم سينما وكتابة قصة لرواية؟ خليكم متابعين فيديو للآخر لتعرفوا كل التفاصيل. هاي وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد على تشانل سيناريو. أحد متابعين للتشانل نادين نجم بعتت سؤال من فترة بتطلب فيه إنه نحكي عن أوجه الشبه بين كتابة السيناريو والرواية. سؤال كتير مهم وأكيد ضروري نحن ككتاب نقدر نميز بين الأساليب المختلفة للكتابة الإبداعية. كرمال هيك قررت إنه أعمل سيريز حول هذا الموضوع، سلسلة فيديوز بنحكي فيها عن كل الزوايا اللي لها علاقة بأوجه الشبه أو أوجه الاختلاف بين كتابة رواية وكتابة فيلم سينما. بهذا الفيديو رح خبركن عن 10 أشياء بيتميز فيها الفيلم السينمائي عن النص الروائي. مثل ما بتعرفوا كتير من الروايات تحولت لأفلام سينما وهذا الشيء منو جديد أبداً. الفيلم أدابتيشن بلشت تقريباً بال 1896 ورح يكون في فيديو خاص بهيدي السلسلة حول تاريخ الفيلم أدابتيشن وكيف تطورت عبر السنوات. فخليكن متابعينا، اعملوا سبسكرايب وكبسوا الجرس كرمال يوصلكم نوتيفيكيشن أول ما ينزل فيديو جديد، وما تنسوا تعملوا شير مع أصحابكم لحتى هن كمان يستفيدوا. كان 10 نقط بيختلف فيها نص سينمائي عن نص الرواية. شو هن؟ أول نقطة هي الفورمات أو شكل الكتابة، وهيدا الشيء بديهي وكتير سهل إنه نقدر نعرفه. بمجرد ما إنه الوسيط يلي عم نستعمله بيختلف بطبيعة الحال طريقة الكتابة رح تختلف. بالكتابة الرواية الوسيط هو الكتاب، أما بكتابة فيلم السينما الوسيط هي الشاشة. وهون عم نحكي كتابة نص سينمائي أو تلفزيوني، لأنه الشاشة هي شيء مشترك بيناتهم. لأنه الوسيط بالرواية هو الكتاب، فطريقة الكتابة بتكون مقسمة لتشابترز. أما بالفيلم أو المسلسل التلفزيوني فطريقة الكتابة أو الفورمات هي بتعتمد على المشاهد. طبعا نحن ما عم نحكي هون على الستراكتشر إذا كنا عم نكتب 3 أكتس أو 4 أكتس أو 5 أكتس. بالرواية في عنا أكتس وبالفيلم عنا أكتس، ولكن الستراكتشر الأساسية أو فورمات الكتابة بتختلف بين الاثنين. بالفيلم السينما عنا كذا فورمات بنتبعه، عنا الفورمات الأمريكاني، الفورمات الأوروبي وغيره، بينما بالرواية فالفورمات تقريبا هو ذاته نص نثري. ثاني نقطة بيختلف فيها النص السينمائي عن النص الروائي هي بالطول أو المدة أو المساحة، شو ما بدكن سموها. إذا كنا عم نكتب فيلم سينمائي تقريباً بيكون وقته بين ساعة ونص لساعتين بالكتير. كتير قليل الأفلام يلي تخطى وقتهم ل3 ساعات أو ل4 ساعات. إذا عم نحكي ساعة ونص ساعتين يعني كم صفحة على الورق؟ ماكسيموم 150 صفحة. فيلم السينما لازم يكون طوله ما بين 120 ل 150، في يكون 90 صفحة، في يكون أمرار أقل ويطلع وقته كمان ساعة ونص، ولكن هيدا الشيء بنحكي عنه بعدين. أما الرواية فنحن فينا نكتب من 50 صفحة لحد 1000 صفحة أو حتى أكتر، وهيدي تعتبر كمان مساحة كتير كبيرة لحتى نكتب رواية. بفيلم السينما ما فينا نتخطى عدد الصفحات أكثر من 150 صفحة، لأنه بصير الفيلم كتير طويل. لأنه بالعادة تعتبر الصفحة بمثابة دقيقة على الشاشة أو دقيقة وشوي، it depends حسب شو نوع المشاهد اللي عم نكتبها. النقطة الثالثة يلي بيختلفوا فيها النص السينمائي والنص الروائي، وهيدي شغلة كتير أساسية ومنها رح ننطلق للنقاط يلي باقي. النص السينمائي هو بلوبرنت للمخرج وللممثلين والبروديوسر ولكل الأشخاص اللي عم يشتغلوا على هيدا البروجي. هو خريطة بيمشوا عليه، في حال ما كان موجود هيدا النص بين ايديهم ما رح يقدروا ينفذوا العمل. أما الرواية فهي منا بلوبرنت لحدا. الرواية هي كل شيء عم بيجول براس الكاتب وكل شيء هو حابب يعبر عنه ويكتبه وعم بيقدمه للجمهور. أشخاص هن بيختاروا إنه يقروا هيدي الرواية أو لا ويجولوا فيها بالإيماجينيشن تبعهم. ولما نقول إنه النص السينمائي أو السكرين بلايز هن بلوبرنت يعني ستراكتشر هي الأساس. ستراكتشر يعني ستوري.
structure story يمكن لو قلتها مليون مرة ما بكفي. بينما بالنوفل الستراكتشر منا كتير أساسية، حتى أوقات كتير الستوري منا كتير أساسية. بمعنى كنتوا عم تكتبوا رواية وعندكم قصة معينة أكيد متابعينها، فيكن بقلب رواية انكم تخرجوا عن القصة الأساسية وتروحوا على مطرح تاني، وهيدا الشيء ما رح يقلل من قيمة الرواية أو يخفف من أهميتها. بينما بفيلم السينما ما فينا نعمل هيدا الشيء. بفيلم السينما الستراكتشر هي أساس لازم نتبعها بحذافيرها وما نزيح عنها وما نضيع عن الستوري الأساسية تبعنا. يعني ما فينا نفوت كذا ستوري بقلب الفيلم فوق الستوري الأساسية. عنا ستوري وحدة هي الأساس ولازم نضل لاحقينها كل الوقت، وإلا النتيجة ما بتكون كتير حلوة على الشاشة. من النقطة الثالثة بننطلق على النقطة الرابعة اللي بتقول إنه كل كلمة مكتوبة بنص الفيلم السينمائي مفروض تكون مرتبطة ومتعلقة بكل الكلمات اللي موجودين بهذا النص. بينما بالرواية هذا الشيء مش صحيح. يعني كل كلمة موجودة بفيلم السينما لازم يكون لها معنى وهدف، بالتالي ما عنا أبداً مساحة للحشو. بينما بالرواية الكاتب بيقدر إنه يسترسل بوصف شخصية معينة أو بوصف مكان معين قد ما بده، في إنه يوصف شخصية لمدة 20 صفحة. بينما بفيلم السينما الوصف تبعنا مفروض يكون بأقل عدد ممكن من الكلمات ويكون direct straight to the point. يعني ما فيني بفيلم السينما أوصف شخصية لتقريبا 3 صفحات أو 4 صفحات، هذا شيء غلط. بدي أوصف شخصية بوصفها بتقريبا 5 كلمات أو جملتين مش أكتر من هيك، وبيكونوا هالكلمات محددين وبعمق الشخصية، وهن بشكلوا الصفات الرئيسية والأساسية والضرورية اللي قررت أنا ككاتبة إنه حطوا لها هيدا الشخصية أو غيرها. النقطة الخامسة اللي بتميز الاثنين عن بعض بتقول إنه بفيلم السينما الأكشن هي الأساس، بينما بالرواية الديسكريبشن هي الملك. يعني بفيلم السينما ممنوع يكون عندي جمود أو ثبات لوقت طويل لشخصية معينة أو بمشهد معين، بينما بالرواية بقدر إنه أكون جامد بالكتابة أو بوصف شخصية معينة أو مشهد معين لوقت كتير طويل، وهذا الشيء الكاتب الرواية هو يلي بحدد له طوله ومساحته. بينما بفيلم السينما مش مسموح اترك كاركتر وقت طويل من دون ما يعمل اكشن، لانه اذا ما كان عندي اكشن بفيلم السينما يعني ما عندي ستوري، ما عندي كونفليكت، ما عندي صراع بين الشخصيات مع بعضهم، او حتى صراع بين الشخصية ونفسها، او صراع بين شخصية وقوة طبيعية معينة. وفي حال انفقد هذا الصراع ببطل عندي قصة. بالرواية الصراع أكيد ضروري يكون موجود، ولكن أنا بحق لي ككاتبة رواية إنه خلي الشخصية تبعي جامدة لفترة، لأنه أنا بحاجة يمكن أوصف مشاعر معينة أو أوصف حالة نفسية معينة هي عم تمرق فيها، وهذا الشيء فيه أعمله يمكن بصفحة أو فيه أعمله ب20 صفحة. من هون بنوصل على النقطة السادسة اللي بتميز الاثنين عن بعض، واللي بتقول إنه novels tell movies show. بطبيعة الحال الرواية هي بتخبرنا لأنه هي مكتوبة، والكاتب هو عم بخبرنا شو عم بيجول براسه وشو القصة اللي هو حابب إنه يقلنا إياها. بينما بفيلم السينما نحن بنكون عم نفرجي الجمهور شو عم نفكر فيه. ففيلم السينما بيعتمد على الفيجوال، بيعتمد على كل عناصر تانية اللي بتساعده لحتى يوصل المسج، إن كان موسيقى، ساوند إفكتس، إلى ما هنالك، جرافيكس بركي. بينما بالرواية نحن بنعتمد أكثر على الوصف، على الديسكريبشن، على استعمال الميتافورز وغيرها من التكنيكس بالكتابة. وهذا الشيء بوصلنا للنقطة السابعة يلي بتميز نص سينمائي عن نص روائي، وهو إنه الأفلام هي external بينما النوفلز هن internal. بمعنى نحن لما نكتب رواية بنكون موجودين بقلب راس الكاركتر كل الوقت، وفينا نضل هونيك كمان قد ما بدنا.
وقد ما نحن بنحس انه هيدا شيء ضروري. بينما بفيلم السينما نحن ضروري نفوت على راس الكاركتر ونعرف شو عم بيجول بافكاره، وبنستعمل اوقات الفويس اوفر لحتى نعبر عن هيدا الشيء، او فلاش باك او غيرها من التكنيكس، ولكن مش مسموح نبقى براس الكاركتر لفتره كتير طويله، لانه هيدا الشيء بينعكس ملل على المشهد وبالتالي على الفيلم السينما ككل، والنتيجه ما رح تكون مرضيه. بعض المدارس بكتابة أفلام السينما بتتبع هيدي الطريقة، طريقة كتابة الرواية بكتابة فيلم السينما، وبيكون الهدف الأساسي تبع المخرج أو منفذ أو صاحب العمل، كاتب أو مخرج، الهدف الأساسي تبعه بيكون إنه يكتشف هيدا العالم الداخلي تبع الشخصية الرئيسية. بعض الأشخاص بينتقدوا هيدا النوع لأنه بطيء بيصيبهم بالملل وبالزهق مثل ما بيقولوا، ولكن بالتأكيد هذا شيء بضل رأيي الشخصي، لأنه هذا النوع كمان له جمهور واسع. بالإجمال إذا كنا عم نحكي فيلم سينما جماهيري موجه للجمهور العريض، الجمود وثبات مع الشخصيات منه محبب، مفروض على طول يكون عندنا أكسيون، كرمال هيك فيلم السينما هو اكسترنال، بينما النوفل هي انترنال أكثر. النقطة الثامنة اللي بتميز الاثنين عن بعض هي باتخاذ القرارات. وشو بعني لما نقول هيك؟ لما نكون عم بكتب رواية أنا مني مجبورة ككاتبة إذا مني حابة إنه أخذ قرار بشيء معين، بينما بفيلم السينما أنا مجبورة أخذ قرارات حاسمة بكتير أشياء. رح أعطيكم مثل. حال كنت عم بكتب مشهد قصة حب بين بطل وبطلة، وبدي فرجي أول مرة البطل بيشوف البطل. عندي تشويسز كتير اقدر استعملهم كرمال اوصف اول لقاء بيناتهم. على صعيد المثال، اذا كنت عم بكتب روايه ممكن اقول انه بهالقاعه الكبيره، يمكن بحفله بالليل، البطل تبعي عم يطلع صوب الباب وفجاه بتفوت هيدي المرأة الحلوه، وممكن اوصفها واقول انه هي اجمل امرأة بالكون، وممكن اكتفي بهذا الوصف بجمله واحده. أو ممكن إنه أقول البطل تبعي بطل قادر يتنفس لما شاف هالامرأة، وكمان بكتفي بجملة واحدة بوصفها. وكمان عند الخيار إنه أوصفها يمكن لمدة 10 صفحات، وأوصف التفاصيل تبع شكلها وطريقة لبسها وحتى حركة جسمها. بينما بفيلم السينما أنا ما بحق لي ما أوصف الشخصية، أنا مجبورة أخذ قرار، مجبورة حدد إذا هيدي الشخصية حلوة أو بشعة، هيدي الشخصية شعرها قصير أو طويل، شو الألوان اللي منقيتها يمكن للدرس اللي لبسته، كيف عم تتحرك. في أشياء أنا مجبورة إنه حددها ككاتب بالنص، ما في اترك الخيار للمخرج هو يحددها بعدين، لأنه ممكن كتير خيار المخرج بعدين ما يكون صائب. بالتالي هذه مسؤوليتي أنا ككاتب فيلم السينما، إنه أخذ قرار وقرارات حاسمة بهدول المواضيع. أما الكاتب الروائي فهو عنده الخيار، إما ياخذ هالقرار ويحدد هالتفاصيل، وإما يترك هالتفاصيل لخيال القارئ إنه هو يحددها. النقطة التاسعة اللي بتلعب دور كتير كبير وبتميز كتابة النص السينمائي عن نص روائي هو النوع أو الجانر اللي أنا عم استعمله لأكتب. مثل ما بنعرف في كتير أنواع للكتابة، يعني مثلا عم نحكي رومانسي، بوليسي، ثريلر، دراما، كوميدي، إلى ما هنالك. ضروري كتير إنه حدد النوع يلي أنا بدي أشتغله أو يلي إنه أنا حابة أكتبه. في حال كنت عم بكتب رواية أنا بحق لي إنه استخدم كذا جانر مع بعض، يعني فيها تكون رواية بتجمع بين الكوميدي والثريلر ورومانس، وفي عناصر مختلفة من كذا نوع. أما إذا كنت عم بكتب فيلم سينما المفروض إنه التزم بنوع واحد، والأفضل إنه التزم بنوع واحد بكل الفيلم، لأنه تعدد الأنواع أو الجانر اللي بدي استخدمهم بقلب الفيلم الواحد رح يضيعني ورح يضيع المشاهد. بالتالي تحديد الجانر قبل ما نبلش نكتب فيلم سينما هو كتير أساسي، لأنه كمان الجانر بحدد لنا كتير أشياء رح نحكي عنها بالنقطة العاشرة. أكيد في أنواع بتتداخل مع بعض، يعني أكيد في اكتب فيلم سينما بوليسي كوميدي، ما في أي مشكلة، بس انتبه إنه ما يكون الفيلم تبعي بوليسي كوميدي وفجأة يتحول لتراجيدي أو لدرامي.
أو لنوع آخر ما له علاقة. فالالتزام بالنوع الواحد أو بنوعين متداخلين ولابقين مع بعض بفيلم السينما هو أساسي، بينما بالرواية أنا عندي الحرية إنه فوت حيا للنوع أنا بدي إياه إلى حد ما بالرواية اللي عم بكتبها. العشرة والأخيرة اللي رح نحكي عنها اليوم بتميز فيلم السينما عن النص الروائي واللي لها علاقة كمان باختيار الجار، هو الحوار والأكشن يلي عم بتصير أو الأحداث. لما حدد الجار تبعي إن كنت عم بكتب رواية أو فيلم اوتوماتيكيا بده يتحدد من خلاله الحوار والاكشن يلي انا عم نقيها، هن مرتبطين ببعض بشكل مباشر. ما بقدر اقرر اكتب فيلم كوميدي والديالوج تبعي يكون جدي كل الوقت. هيدا الاختلاف بالانواع وكيف بيأثر على الديالوج وعلى الاكشن بينعكس كمان اختلاف واضح بين كتابة فيلم السينما وكتابة النص الروائي. وهلا وصلنا لاخر الفيديو. هول كانوا 10 نقاط حول اوجه الاختلاف بين كتابة رواية وكتابة فيلم سينما. ما تنسوا تنطروا الحلقات اللي جاية حول نفس الموضوع. من هلا لوقتها stay safe. باي.